السلام عليكم، مرحبا بكم الفيديو معنا هذا في ان شاء القناة. الله غادي نوريكم فيه الطريقه كيفاش كديروا نخرطوا في كومبوس فرونس. نبداو على بركة الله. اول حاجه نمشيو جوجل كروم. من بعد جوجل غادي نحاول نديطايي ونحط داكشي ساهل مع عمرهم ما دخلوا هذا السيت ومع عمرهم ما دخلوا هذا السيت ومع عمرهم ما داو فيه كونط. كنكتبوا كومبوس فرونس. من بعد كما كتشوفوا هنا هذا المتصفح هنا ديال جوجل غادي يعطينا 818 مليون. كتمشي نتا للسيت الاول. بعد هنا كيتنا هاد السيت هذا ديال كومبوس فرونس. دابا غادي نوريكم هاد السيت هذا بلاصه بلاصه. اول حاجه بدا كندير فيرسيون اورديناتور. فيرسيون ابليكاسيون كنطلعش لك فيرسيون كديروا طلعش لك كلشي فيرسيون اورديناتور. بعد كتمشيو هنا فين كاين 3 ديال الشرطه. بعد كتلقى بيانفوني à Campus France Maroc. بعد l'avion France les comment s'inscrire, comment demander un visa et après avoir le visa ديالك شنو غيخصك الفيزا ديالك. اول حاجه شنو غيخصك دير ندخلوا نتعرفوا على كومبوس كنلقاو هنايا كما كتشوفوا معايا 6 ديال لي زيتاب يعني 6 ديال اللي يدخل. L'oula l'émission de Campus France, les procédures de Campus France. L'émission de Campus France, on m'a l'émission de Campus France, on m'a l'émission de Campus France, les procédures, les étapes اللي غنديرو. بعد les étapes اللي غنديرو. بعد comment contacter Campus France يعني كيفاش نهضر معاهم ولا نتواصل معاهم. le plan de site, le plan de site, le démo sur le site Campus France, le démo sur le guide pour l'inscription, sur la plateforme sur étudiants, la plateforme en France, étudiants en France de Campus France, etc. إذن أول حاجة غادي ندخلو mission de Campus France. mission de Campus France. هنا كنلقاو بالنسبه لي زيتيديون لي شيرشور بي كونسيرني هو المغرب. يعني حنا كومبوس فرونس ماروك est un service de l'Institut français opérateur principal de l'ambassade de France de France. l'émission de Campus France Maroc. أول حاجة Campus France Maroc fournir tous les renseignements sur les études en France. accompagner l'étudiant pour construire son projet d'études. هما l'émission يقول لك fournir tous les renseignements يعني غادي يعطي كاع المعلومات sur les études. كاع المعلومات اللي عندهم علاقه بالمهام ديالو وانه يعطيك معلومات كاملين اللي عندهم علاقه بالقرايه في فرنسا. اللي عندهم علاقه بالقرايه في فرنسا. ثاني حاجه اكومباني ليتيديون بور كونستروير سون بروجي ديتود. هي انه كيوافقوك تقدر باش انك تنشا واحد البروجي ديتود ديالك. واحد البروجي ديال القرايه ديال الدراسه عندهم يعني في فرنسا. الدراسه عندهم يعني في فرنسا. faciliter les candidatures de préinscription auprès des établissements supérieurs en France. connecter avec انهم يسهلوا علينا. الطريقه ديال التسجيل في عوض ما انت ديال الديبلاسات عوض ما انت غيولي خصك وتحط الوراق ديالك وتحول الوراق ديالك غتولي خاصك غتولي خاصك تمشي تبقى تقلب في لي سيت ديال كل جامعه بوحدها شنو كطلب داكشي كيسهلوا عليك هاد السيت هذا
كيسهلوا عليك هاد السيت هذا كيجمعوا اللي كاينين عندهم كونيكتي بيان سور عندهم كونيكتي بيان سور مع كومبليس فرونس وحتى نشرح لكم شنو الفرق ديالهم من بعد شنو هي المهم هنا قلنا كيسهل من المهم هنا قلنا كيسهل من المهم لي 4 اسباس كومبليس يعني كاينين غابه 4 ديال كاين واحد في 4 ديال كازا كاين واحد في الرباط كازا مراكش لي انستيتيو فرونسي دونك لي انستيتيو فرونسي l'Alliance française et l'Alliance française déchargée qui des chargés d'information sont à votre disposition pour vous guider dans vos recherches et vous accompagner dans la constitution de votre dossier ماشي مهم المهم هنا كيعطيوكم غير باللي فين كاينين لي انستيتيو فرونسي اكسيتيرا بالنسبه لي كومبيوتر اذا دابا غادي نمشيو شفنا لي ميسيون ايطاب هما شنو هما دابا ثاني ايطاب هما شنو هما كومبوس فرانس Campus France a deux procédures. La procédure de candidature, la procédure de candidature, la procédure pré-consulaire. Les procédures préconsulaire, c'est-à-dire tout se passe en ligne via Études en France, qui permet de gérer les démarches de candidature d'établissement d'enseignement supérieur, connecté avec supérieur jusqu'à la demande de visa. بلي كلشي كيدوز واحد لا بلاتفورم هي اونلاين سميتو ايتود اونلاين سميتو يعني انك كتعمر لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالك السي في ديالك كتكون اولا اي حاجه كتكون اولا الباك ديالك لي ديبلوم لي نوت اي حاجه كانت عندك اي حاجه كانت عندك كتحطها لو كونط كتكريي واحد ايتود فرونس هاد لا بلاتفورم ايتود فرونس هاد لا بلاتفورم هما كيبقاو يقولوا لك واش هادي باينه ما بايناش مزيانه حتى كيفينيو معاك فيناليزيو معاك باش كيترونسفيرو داك باش كيدونسي في عوض ما تولي كل يونيفرسيتي كتسكاني داكشي كتدخل كلشي على بوحدك ديالك انت كلشي في ان كون ديالك انت كيقبض داكشي من الكون اللي كيتكلف كيقبض داكشي من الكون ديالك ترونسميرتي داك الدوسيي ديالك داك الدوسيي ديالك اللي اختاريتي بيان سور لي زونيفرسيتي اللي اختاريتي دي لي شومين كيعطيك واحد لي شوا ديال لي شومين يسوفي دو كريي ان دوسيي الكترونيك بيرسونيل هادشي دابا اللي شرحت بالنسبه لا بروسيدور دو كانديداتور لا بروسيدور دو كانديداتور s'effectue sur la plateforme et s'adresse aux étudiants non ressortissants de l'Union européenne au Maroc résidant de l'enseignement de vagues internationales étrangères voir les autres cas de nationalité dans d'autres pays de résidence d'abord la procédure de candidature Campus France concerne les candidats près des établissements connectés avec Campus France هذاك الكانديداتور ولا كرياسيون كتعاونك بانك تكون يكونوا دي زونيفرسيتي يكونوا كونيكتي مع الكامبوس فرونسي كونيكتي مع الكامبوس فرونسي ماشي تعيط لونيفرسيتي تجولها في البيت سير على طريق الكامبوس فرونس راه هو سير على طريق الكامبوس فرونس راه هو اللي ما كتجيش ديريكتومون ضروري خاصك دوز على طريق الكامبوس فرونس كاينه ايكول ناسيونال داركتيكتور ou la première année de l'université première année de licence diplôme universitaire troisième année de technologie troisième année de licence troisième année de licence L3 licence professionnelle LP première année de master ou la deuxième année de master ou la deuxième année de master M1 ou M2
دونك هنايا غير هنا غادي يبداو يشرحوا لك ليتود فرونس. هنا غادي يبداو يشرحوا لك ليتود فرونس كيفاش ملي كتكون ديك لا بلاتفورم. كيفاش انا جو بريفير ديك لا بلاتفورم. انا جو بريفير انني لا بلاتفورم حتى نشرح لكم دابا حسن حتى نشرح لكم البلاصه ديال الجزيره باسكو تبدا ولا غادي من بعد غادي ندخل لكم لا بلاتفورم ديال ايتود فرونس. لا بلاتفورم ديال كيفاش تكريو فيها كونت. غنوريكم كيفاش تكريو فيها كيفاش غتدخلوا كل حاجه كيفاش غتدخلوا كل حاجه كيفاش تحطوها. دابا غادي نمشيو نكملوا دابا غادي نمشيو نكملوا من غير لي بروسيدور كومون ماروك كونتاكتي كومبيس تقدر تتصل بهم باش يعطيوك اكثر معلومات تقدر باش يعطيوك اكثر اللي خديتينا سوا في يوتيوب سوا اللي خديتينا سوا في يوتيوب سوا ديالهم في لو سيت ديالهم. Dans chaque espace campus France, dans chaque espace campus France, l'Institut français Alliance déchargé d'informations sont à votre service. fournir une première information, fournir une première information, vous guider dans vos recherches, vous aider et vous accompagner dans la constitution de votre dossier. N'hésitez pas allez reconnecter. تقدر يمكن لك انك ديما تكون معاهم على Campus France avec réponse. Campus France avec vos questions par téléphone كيخدموا من 8 للجمعة كيخدموا من 8 للجمعة من 8 حتى 4 أولا من 1 للربع sauf vendredi يعني كيساليو مع 3 ونص نهار كيساليو مع 3 ونص نهار قلنا في الصباح من 8 وربع ل 12 قلنا في الصباح من 8 وربع ل 12 وكيدخلوا مع الوحده وربع يخرجوا مع نهار الجمعه كيخرجوا مع 4 مع نهار الجمعه فان سيمين وهذا كيخرجوا مع 3 فان سيمين وهذا كيخرجوا مع 3 اللي كان واحد الحاله اللي كان واحد الحاله اللي مستعجله جدا اون كا ديرجونس شي حاجه اللي هي اورجونس شي حاجه اللي وقع لك شي مشكل فاش كنتي خدام شي مشكل فاش كنتي خدام ماشي شي حاجه هكا غير وحده ماشي شي حاجه هكا هذا مثلا كان اخر اجل هذا مثلا وخاصك اخر اجل وخاصك مثلا شي يونيفرسيتي وقع لك شي مشكل في اليونيفرسيتي وقع لك شي مشكل تبلوك لك مثلا شي حاجه ديالك ولا شي حاجه كتضطر انك ديالك ولا شي حاجه كتضطر انك خصك ديورجونس خصك اخر اجل ضروري نسبه كتصيفط لهم نسبه كتصيفط لهم هي كتصيفط ادريس كوريال كتصيفط urgence.campusfrance@gmail.com la messagerie de votre compte sur l'application sur l'application étudiant des messages vous permet de recevoir des messages en France des messages d'information de Campus France et des établissements de France et des établissements de l'enseignement supérieur les messages que vous avez Campus France lit déjà safety lit et de répondre aux questions posées par les établissements d'enseignement ne doit pas être utilisé pour poser des questions Campus France n'obtient pas de réponse et n'obtient pas de réponse باللي هذاك الميساج ما تصيفطش منه جا ميساج ما تصيفطش منه جا ميساج راه حنا قلنا الا بغيتي كونتاكتيهم راه حنا داك لي ميل اللي عطاوك في كاديرجونس داك لي ميل اللي عطاوك في كاديرجونس باش كونتاكتيهم من هذاك الكونت اللي هذاك في فرنسا راه ماشي يجاوبوك اللي عندك في جون فرنسا راه ماشي يجاوبوك الا وصلوك سوا الميساجات الا وصلوك سوا من عندهم سوا من عند ليونيفرسيتي داكشي اللي كنتي دابا من عند لي زونيفرسيتي داكشي اللي بعد غنشرح لكم لي زيتاب وشحال ديال الوقت غنشرح لكم لي زيتاب وشحال ديال الوقت كيخصك وكلشي هنا قلنا لو بلون د سيت بالنسبه لو بلون د سيت لو سيت كومبرون 5 menus nombreux articles هذا هو لو بلون ديالو دخلوا هنا البي دي اف Bienvenue à Campus France. Bienvenue à sur 10. Une étudiant sur 10 recommande d'études en France. d'études en France. Campus France est un réseau mondial. Campus France est un réseau mondial. Le réseau اللي كاين في العالم كامل. Les étudiants étrangers. Les étudiants étrangers اللي غادي يمشيو باش فرنسا. كريات هاد فرنسا. كريات هاد باش يكون في العالم كامل. باش يكون في العالم كامل. أي تلميذ من العالم كامل بغى يجي
فرنسا كندوزو على طريق واحد لونتروتيان فيه واحد لونتروتيان كيعرفوا داكشي مزوار الوراق ديالك كيعرفوا داكشي مزوار ضروري كندوزو على طريق الكومبيس فرونس ضروري كندوزو على طريق الكومبيس اون ديستيناسيون toujours très attractive pour les étudiants étrangers يعني كتكون واحد لا ديستيناسيون بحال قلتو واحد لا ديستيناسيون بحال قلتو دي اترونجير واحد البلاصه اللي هي مزيانه واحد البلاصه اللي هي مزيانه لو نديرو فيها لي زيتود ريلاكس من ناحيه الفلوس من ناحيه انهم يستافدوا بزاف هي فرنسا انهم يستافدوا بزاف هي كومون كونتاكتي كومبيس فرونس كومون كونتاكتي كومبيس فرونس كومبيس فرونس كيما كاين غابه كذا مراكش فاس كومبيس فرونس معلم ان كاينين لي زونتين دانفورماسيون دون لي انستيتوت فرونسي كاينين في كاع المدن تقريبا فرونسي كاينين في ماشي كاع المدن انما في الاغلبيه ماشي كاع المدن انما في الاغلبيه رباط كازا مراكش بالنسبه للمدن الاخرين رباط كازا مراكش بالنسبه للمدن الاخرين ولكن غالبا كتكون ضروري ولكن غالبا كتكون ضروري انستيتوت فرونسي كاينه في كل مدينه ليميسيون دو كومبوس ماشي كنا قبيله لافيون فرونس دونك لافيون فرونس لافيون فرونس هنا كيعطيو لو بلان ديال لي سيت هنا كيعطيو لو بلان ديال لي سيت لو سيت هما اللي كنا حنا باقيين غادي نزيدو هما اللي كنا حنا باقيين غادي نزيدو دونك هو لو بلان زعما كيقول لو سيت كلشي علاش زعما كيقول لو سيت كلشي علاش فرونس لافي يعني كيفاش كنعيشو فرونس لافي يعني كيفاش كنعيشو بعد لي زيتود في لا فرونس من بعد لي زيتود في لا فرونس كيفاش نتقيدو كيفاش نتقيدو هادشي كله شارحينو هنايا دونك حنا غادي نرجعو شارحينو شفنا لو بلان غادي نرجعو شفنا نرجعو نكملوا لي زيتاب نرجعو نكملوا لي زيتاب باش حنا نعرفوا كل حاجه غنمشيو ليها باش حنا نعرفوا كل حاجه غنمشيو ليها نديطايوها مزيان باش حنا نعرفوا كل حاجه باش حنا نعرفوا كل حاجه على فرنسا نعرفوا كيفاش الناس كيعيشوا تما نعرفوا كيفاش الناس كيعيشوا تما شحال كيخصك في البودجي ديالك شحال كيخصك كله ديالك تعرفوا هادشي كله خاصك تعرفوا بالنسبه لو ديمون سور لو سيت دو كومبيس فرونس دونك ندخلوا ليه هادو بالنسبه لي طاك كاين فيديو très attractif avec de nombreux visuels. Le site comporte des articles sur la vie quotidienne des étudiants en France. هاد الفيديو هذا كيعرفك على l'art de vivre à la française, l'art de vivre à la française, logement, restauration, كيحاول انه يقربك من العيشه ديال لي étudiants étrangers les étudiants étrangers sur l'organisation des études en fonctionnement, établissement, label, des études, etc. Enfin, et qu'on étudiant à chaque étape يعني كيمشي accompagné في البروجي اللي بغا يدير هو شنو باغي البروجي اللي بغا يدير هو شنو باغي كيفاش البودجي ديالو كيفاش البودجي ديالو هادشي كله كيعاونو شوازير سون اورينتاسيون تقدر تختار البودجي ديالك تقدر تختار عند الطريقه اللي كنعطيك عند الطريقه اللي كنعطيك دي فورماسيون ايد او شوا دوسي فورماسيون فيليير اي دومين فيليير اي دومين هنا كيعطيك حتى واحد الدوسي فيليير كلشي كتقدر تدخل وكتشوف هنا غادي نحاولوا نطلقوا شويه الفيديو فيه دقيقه ونص فيديو فيه دقيقه ونص كيما شفتوا معايا كيشرحوا نفس الحاجه اللي شرحت هنا هي انهم كيعطيوك الحوايج اللي كيعاونوك فيهم هذا السيت هذا باش انك كيعطوك فكره على الدراسه في فرنسا باش تزيد تقتنع بالنسبه لو غيد بور لانسكريبسيون سور لا بلاتفورم انا راه غادي نديكم البلاتفورم انا راه غادي نديكم البلاتفورم ولكن غنوريكم كيفاش كومبيس كنحاول نشرح كيفاش كومبيس كنحاول نشرح دابا كنحاولوا نفهموا كل حاجه فيه نفهموا كل حاجه فيه شنو الاهداف ديالو واش هو الهدف ديالو واش هو مزيان ولا بنادم كينفع مزيان ولا بنادم كتدخل كتضيع فيه وقتك اي حاجه خصنا لو غيد 2018 accompagne l'étudiant pour la création d'un compte. Il y en a qui يقول لك
عفوا كيقول لك باللي كيواكبوك عاوتاني باش دير كرياسيون في الكونط ايزيزير دي مونسي سور كيفاش غادي كيشرح لك تكريي كونط كيفاش انك تكريي كونط كيفاش انك لي زانفورماسيون ديالك تخلي لي زانفورماسيون ديالك تسكاني كلشي ديالك البلاتفورم اللي هي ايتود البلاتفورم اللي هي ايتود فرانس انتراكتيف سيتادير كو انتراكتيف سيتادير كو vous pouvez sur la maison sur la maison à l'accueil les onglets vont aller directement une غادي ندخلو هنايا البي دي اف اللي عطينا بالنسبه للبي دي اف هذا راه قالوا بلي غادي يحاولوا يحطوا فيه الطريقه ديال ندخل انايا وعاد بالنسبه للناس اللي ندخل انايا وعاد بالنسبه للناس اللي نوضح لهم كثار البي دي اف ندخل نوضح لهم كثار الكرياسيون ديال الكونط ديالهم وداكشي ما يغلطوش ما يكونش عندهم شي شك فهادشي شي اشكال ولا شي شك فهادشي تنوع در بي دي اف guide pour la procédure campus France اذا هنا كيبينوا لك بلي خاصك تدخل étude en France ملي كتدخل كتكون بريزونطاسيون كتكون كالندريي سيرتيفيكاسيون جو سوي كانديدا جو سوي اكسبتي هنا كومبوس فرانس ماروك est un service de l'institut français opérateur principal de coopération de l'ambassade donc هادشي علاش لينا بحال نمشيو للامباساد ندوزو فيها الامباساد ويدوزو فيها الباك ديالهم وداكشي كامل كيسهلوا عليك انهم كيتاكدوا من داكشي كيسهلوا عليك انهم كيبقى لك شي ديما غير الاوراق ديالك الاساسيه هما اللي يديهم معاك الاوراق ديالك الاساسيه هما اللي يديهم معاك القنصليه كيفاش يدي معاك داكشي كله les renseignements sur accompagner une étude pour construire son projet donc هادشي كامل كيقولوا بلي كلشي علينا البروسيدور علينا البروسيدور يبداو يشرحوا لنا لا بروسيدور لا بروسيدور دو كانديداتور لو كانديدا سيزي ان دوسيي جو سوي كانديدا دونك ديالك كتلقى واحد الحاجه مكتوبه جو سوي ويل انديك سي انفورماسيون بيرسونيل ملي كدير جو سوي كانديدا كيعطيو لك واحد البلاصه فين المعلومات الشخصيه ديالك المعلومات الشخصيه والكورسوس ديالك هو الكورسوس ديالك داكشي اللي قريتي اللي دوزتي الباك اللي غولفيت شنو درتي من بعد الباك اللي درتي من بعد الباك كله كديبلوم اللي خديتي اما يديروا سون كورسوس اللي فيها الباركور سي كومبيتونس linguistique حتى لي كومبيتونس ديالك مثلا حتى لي كومبيتونس ديالك مثلا خديتي شحال من عام خدمتي لهم شحال من عام اللي خدمتي لهم الاعوام اللي خدمتي داكشي عندك هنا شي اتيستاسيون طرافاي عندك هنا شي اتيستاسيون طرافاي كتدخلها كتسكانيها وكتكتب بلي انت راه كومبيتونس وكتكتب بلي انت راه كومبيتونس في هذه بلي خدمتي فيها il doit scanner tous les justifications et sauf dispense de كلشي كلشي كتشدو تسكاني بيان سيرتيفيكاسيون ملي كتسكاني خديت الباك ديالك سكاني لي رولفي ديال الباك تقول لهم لي رولفي ديال الباك تقول لهم مثلا خديت ليسونس تسكاني ليسونس خديت وانت غادي جو اوبليغاتوارمون
une certification en français, une certification de la soumission au moment de la soumission du dossier de candidature TCF. غنشرح لكم شنو هو هاد TCF غنشرح لكم شنو هما هاد TCF هادو واحد لي تيست كتمشي دوزهم ديال هادو واحد لي تيست كتمشي دوزهم ديال الفرنسي كيدويوك تيست بالفرنسي باش يعرفوا النيفو ديالك ولكن خاصك تعرف النيفو ديالك ولكن TCF كيخصك على الاقل تجيب بي 1 TCF كيخصك على الاقل تجيب بي 1 بي 1 حنا 350 نقطه تجيب بي 1 حنا 350 نقطه انا نقدر ندير لكم فيديو ان شاء الله نشرح فيه انا نقدر ندير لكم فيديو ان شاء الله نشرح فيه شنو هو التسعير شنو هما الامتحانات في داكشي اذا شنو هما الامتحانات في داكشي اذا كدوزو تجي فيه 350 كدوزو تجي فيه 350 نقطه اللي بغيتي تجيبها 350 نقطه اللي بغيتي تجيبها طلبوا منك كيقول لك باللي انت كيقول لك باللي انت ضروري لي زانفورماسيون بيرسونيل داكشي كامل سكاني ضروري داكشي كامل سكاني ضروري خاصو يكون عندك ورقه اللي هي شهاده ورقه اللي هي شهاده ديال اما اللغه الفرنسيه اما TCF اولا كونيسونس فرونسي اولا الظرف اولا الظرف شنو الفرق بينهم وبين TCF بحال انت ما عارفش النيفو ديال TCF بحال انت ما عارفش تجيب واحد النقط خصك تجيب واحد النقط خصك دير انت عارف النيفو ديالك كيفاش تختار انت عارف النيفو ديالك كيفاش تختار اما دوز خاصك دوز اما بي اما دوز منك كدوز بي قال لك بزز منك كدوز بي 2 وكاين هنا لو كانديدا سيليكسيون qui choisit dans la limite de 7 jours maxi toutes les formations هناش كيشرحوا لك كيقول لك باللي هناش كيشرحوا لك عنده الحق يختار كل واحد عنده الحق يختار اللي فوق من بالنسبه للناس اللي فوق من L1 اللي عندهم ناس باك بلس 1 اللي عندهم قرايتهم برا فرنسا يكملوا قرايتهم برا فرنسا عندهم الحق يختاروا اللي عندهم غير الباك ويلا غادي نمسك الاول عام عندهم يلا غادي نمسك الاول عام عندهم ليزونيفرسيتي ثلاثه ديال ليزونيفرسيتي ثلاثه لا ريفيزو ثلاثه كيتولي خصك الا قبلاتك شي وحده داكشي اللي كنتمناو قبلاتك شي وحده داكشي اللي كنتمناو ديك الساعه كتكون بالنسبه للناس اللي فوق من ال وبالنسبه للناس اللي فوق من ال عندهم الحق 7 ديال لي شوا اذا هادوك تما الا طرفتي فيهم كاملين تما الا طرفتي فيهم كاملين تعاود ما طرفتيش فيهم راك تعاود ما اصلا هما كيعطيو 7 لينا اصلا هما كيعطيو 7 لينا كيلقاو شويه صعوبه انهم يدخلوا كيلقاو شويه صعوبه انهم ولكن الاخرين دونك لو كانديدا سومي سون دوسيون كانديداتور كامبوس فرانس ملي كتعمر هاد الشهاده كامل وكيجيو في الاخر كيقول لك صافي راه حنايا دابا انت دخلتي حنايا دخلتي لي فورماسيون انت دخلتي لي جوستيفيكاسيون ديالو دخلتي لي جوستيفيكاسيون ديالو كيجيو هما كيقول لك شوف دخلتي هاد الجوستيفيكاسيون هادشي كله دابا غادي تمشي تخلص لنا 1900 تخلص لنا 1900 فين كتخلص لهم 1900 فين كديرها اما كديرها في اون اسبيس او بري بانكير اون اسبيس او بري دو مارو كتمشي ولا كتمشي اون ريسبكتون او كتمشي تانا بلوس فري كتمشي زائد ولا زائد ولا تانا فري ديال البنك تقريبا شي 90 درهم ولا تقريبا 95 درهم ولا 95 درهم دابا 95 درهم قلت عليها مزيان دابا 95 درهم كتخلص شحال قلنا 1900 كتخلص شحال قلنا 1900 درهم تقريبا 2000 درهم 95 درهم تقريبا 2000 درهم كتخلصها للبنك كافيين هادشي في كتخلصها للبنك كافيين هادشي في عندك المعروف كتخلص كتمشي كومبوس فرونس كيقول لك واخا كيقول لك كومبيني غير هذاك الكونط في ايتود فرونس غير هذاك الكونط في ايتود فرونس ليدونتيفيون يكون فيه واحد الرقم ليدونتيفيون واحد الرقم هو اللي كتمشي تسجل عندهم وكتعطيهم في البنكه عندهم فوتوكوبي لاكارت ناسيونال وفوتوكوبي لاكارت ناسيونال كتعطيه نمره التليفون ديالك كتعطيه نمره التليفون ديالك هو عارف راسو عارف كتعطيه هو هو عارف راسو عارف الشهاده كتمشي يقول لك صافي كيعطيك واحد الروسي في الاخر يقول لك صافي كيعطيك واحد الروسي في الاخر علاش لانه هو غادي تقلبي في الفيزا بلي راك تقلبي في الفيزا بلي راك خلصتي وبلي راك خلصتي باش كتكون خلصتي باش كتكون هما يفو كترجع عندهم هما اوتوماتيكمون كيدوز عندهم بلي راه هذا اوتوماتيكمون كيدوز عندهم بلي راه هذا خدمتهم عاد كيخلص عاد كيديروا خدمتهم عاد كيبداو الدوسي ديالك واش داكشي كيبداو يفيريفيو الدوسي ديالك واش داكشي يجيب لينا مزيان هما اي واحد يجيب لينا جاو هما اي واحد هذيك اللي كيتفل عليهم كي غادي يدخل هذيك اللي كيتفل عليهم كي غادي يدخل حتى كيضيعوك انت عاد كيفيريفيو ولا حتى كتخلص انت عاد كيفيريفيو هذا واش مزيان هذا ما مزيانش الا كان شي حاجه مزيان هذا ولا مزيانش الا كان شي حاجه من البينات ولا ناقصات شي حاجه ولكن انت اش كدير فاش كتخلص ولكن انت اش كدير فاش كتسومي مون دوسي كتمشي كدير جو سومي مون دوسي كتسومي الدوسي ديالك كتصيفطوا ليهم كتسومي الدوسي ديالك كتصيفطوا ليهم اولا صيفطوا ليهم عاد تخلصوا ليهم اولا صيفطوا لهم المهم هما كيوصلوا ضروري تكون صيفطتي المهم هما كيوصلوا ضروري تكون صيفطتي لهم على فيريفي دخلت كلشي
ومنين نقول لهم غير فيريفي ونمشي نخلص، ومنين نقول لهم غير فيريفي ونمشي نخلص ونقول لهم غير فيريفي كون ما نخلصش ونقول لهم غير فيريفي. هما راه كيما قلت لكم راه غير كتخلصوا، هما راه كيما قلت لكم راه غير كتخلصوا في دو ماروك كتوصلوا. صافي هو كيفيريفي لك كان شي مشكل، صافي هو كيفيريفي لك كان شي مشكل كيعاود يقول لك هادي راه شحال من مره كيبقاو يردوه لك، راه شحال من مره كيبقاو يردوه لك. داكشي ما مره ولا دابا انا فاش دفعت داكشي ما داكشي بحال دابا انا فاش كان عندي هو هذاك واضح مقاد، كان عندي مره وحده واضح مقاد، مره وحده اللي كانوا قالوا لي حاجه صيفطها لهم شي حاجه وتصيفطها كاين اللي بزاف يبقاو يقولوا ما باينش بزاف يبقاو يقولوا ما باينش المهم نتوما قبل ما تسكانيو وتاكدوا من داكشي. ملي غتدخلوا ليوتيوب فرونس غنوريكم بلاصه، ملي غتدخلوا ليوتيوب فرونس غنوريكم بلاصه كيفاش من موزيلا واش مسكاني مزيان من موزيلا واش مسكاني مزيان. هنا كومبوس فرونس ماروك فيريفي لو دوسيي فرونس ماروك فيريفي لو دوسيي لي كومبلي هما كيشرحوا لو فاليدي هما كيشرحوا لو فاليدي اي ريسوا ليتيديون صافي شافوا باللي مزيان صافي شافوا من بعد ما كيبقاو لي عاود من بعد ما كيبقاو لي عاود كيكون صافي كيفاليديه لك كيقول لك ها انت دخل اختار كيقول لك ها انت دخل اختار رونديفو ديال لونتروتيان. Il procède également à l'authentification des documents scannés. Les établissements d'enseignement supérieur accèdent en ligne au dossier électronique de candidature et donnent leur réponse en ligne. إذن leur réponse en ligne. إذن هادوك لي زونيفرسيتي اللي كيشوفوا يدخلوا على داخل الكمبيوتر يدخلوا على داخل الكمبيوتر كيشوفوا واش كيشوفوا الدوسي ديالكم كيشوفوا الدوسي ديالكم كيفاش كدوزو لونتروتيان صافي ديك الساعه كدوزو لي زونيفرسيتي كيوصلهم الدوسي ديالكم كيبداو يفيريفيو الدوسي ديالكم كيبداو يجاوبوك واش كيكون واحد الطابلو كيبداو يجاوبوك واش بالنسبه لا بروسيدور بريكونسولير pour demander un visa. إذا هنايا دفعت كما قلت خلاص وصلهم قالوا لي عاودي قاد ديالي ما بيناش عاودي قاد ديالي ما بيناش قالوا لي مثلا هذه قديتها قالوا لي مزيان هذه صوبتها مزيان شي ولا صوبتها من بعد قالوا لي صافي سي فاليدي من بعد قالوا لي كلشي عندك انت راه مقاد في كلشي عندك انت راه مقاد داخل عندك مقاد كيقول لك داخل عندك مقاد كيقول لك سي لونتروتيان كيقول لك لونتروتيان وصل داكشي لونتروتيان بداو كيجيو وصل داكشي لليونيفرسيتي بداو كيجاوبوك مثلا الاولى الثالثه اكسبتات صافي الفوصلات اكسبتي صافي الفوصلات هاد لا بروسيدور ديال جو سوي في هاد لا بروسيدور ديال جو سوي لا بروسيدور بريكونسولير لا بروسيدور بريكونسولير دونك لا بروسيدور كنديرو قبل ان لا كونسولا حيت الكونسولا هي اخر لا كونسولا حيت الكونسولا هي اخر ديال ليتود ديال ليتود اون فرونس لا بروسيدور بريكونسولير لا بروسيدور s'adresse aux étudiants qui demandent un visa. Donc, il a علاقة بالناس pour poursuivre les études en France, après avoir obtenu une préinscription en France, partir en échange supérieur à 90 jours dans le cadre de la formation une épreuve de section بالنسبة للناس اللي كيمشيو إما كيمشيو على échange d'étudiants أو يكون échange d'étudiants أو شي حاجة قال لك علاش الناس الناس كي demandent un visa le dossier électronique accepté donc هنا صافي كيفاليديو ليا كتجيب لي واحد لاكاز وحده اخرى كتجيب لي واحد لاكاز وحده اخرى في الثانيه وفي الثالثه صافي شفت اكسبتي كنمشي لاكاز اللي فيها جو سوي اكسبتي l'étudiant saisit un dossier pédagogique pour la demande de visa إذا الإتيديون خصو يحط واحد الدوسي اللي هو مزيان كتكون فيه انفورماسيون بيرسونيل كتكون فيه انفورماسيون دي بيرسونيل كومبيتونس لينغويستيك ديبلوم كومبيتونس لينغويستيك où il indique son projet et l'établissement en France il doit scanner tout justification إذا أول حاجة خاصك تفيريفيو من داكشي ديال كله بلي راه مسكاني وبلي راه بصح داكشي مسكاني وبلي راه بصح الجامعه قبلات ليتيديون سومي يعني حتى كتقول لي راه الجامعه بلي راه الجامعه قبلات ليتيديون سومي سون دوسي دي فري دو دوسي ولا شي كيتعاود هنا سي ديجا بايي دون لا بيريود il ne paye pas nouveau يعني هنا كيقولوا لك يعني الا كنتي خلصتي مثلا خلصتي كومبوس فرونس هاد العام كومبوس فرونس وما كانش فيك هاد العام وما كانش فيك العام الاخر يمكن لك العام الاخر تعاود تخدم داك العام الاخر تعاود تخلص بلا ما تعاود تخلص
كما شفتوا راه من لو 11 2019 حتى شهر 10 2020 حتى شهر 10 2020 كيمكن لك تخدم بالكونت. Une seule paiement par compte et par période. En En cas cas d'erreur, d'erreur, il ne sera procédé à aucun remboursement. إلا مشيتي حتى كيقول لك باللي الا مشيتي حتى عاودتي خلصتي مره اخرى ماشي شغل عاودتي خلصتي مرة أخرى ماشي شغلهم، هما ما راه غاديش علموك يردوا باللي الفلوس. عندك الحق هما راه عام. علموك بحال باللي دابا انا عندك مثلا الحق كنت عام. خلصت بحال دابا انا مثلا كنت في شهر خلصت جوج في شهر 2020 اذا اني يمكن ليا بقى إذا أني شهر يمكن ليا واحد بقى شهر واحد 2021 21 شهر جوج 2020 شهر يمكن ليا بقى 2021 يمكن ليا بقى شهر واحد 2021 نقدر ندفع بها 2021 نقدر ندفع بها par الكونت compte et par période. المهم Par اون compte كاديرو قلنا et par غادي période. المهم Campus اون France, كاديرو Maroc, قلنا vérifie le dossier, puis c'est complète les validations, sauf cas dispense. المهم هنا ابري فيريفيكاسيون دوسي هنا après vérification de dossier من بعد داكشي كيفيريفيو بلي راه بصح Campus France envoie un message Campus France autorisant envoie un l'étudiant message à autorisant planifier son l'étudiant à rendez-vous planifier chez son TLS rendez-vous chez TLS Contact. شنو هي TLS Contact؟ القنصلية الفرنسية ما بقيتيش القنصلية الفرنسية ما تصدع. بقيتيش كتمشي عندها وليتي كتمشي لواحد الشركة وليتي سميتها كتمشي لواحد الشركة سميتها TLS الدراسة كتجيهم كتجمع الدراسة وعلى سيمانة كيردوا عليك. وعلى سيمانة إذا شنو كيردوا كيدير في عليك. الكومبوس بحال انت إذا شنو كيدير في القنصلية بحال انت خلقت جوج ديال الطرقان بينك خلقت وبينها. جوج ديال هو الطرقان بينك الكومبوس باش وبينها. كيفيريفي هو الوراق ديالك الكومبوس باش وباش كيفيريفي الوراق كيدوز لك ديالك لونتروتيان كيعرف وباش راه كيدوز واعي لك وعارف فين لونتروتيان باغي كيعرف تمشي ولا راه وعارف واعي شنو وعارف باغي فين دير باغي تمشي ماشي غير وعارف غادي شنو باغي وصافي. دير. وثاني ماشي غير حاجة غادي وصافي. هو التالس وثاني حاجة هو التالس اللي كياخذ الوراق اللي تبلوكا فيهم وفيهم داكشي الفلوس اللي غادي كامل تبلوكا وغادي وفيهم تقدر داكشي كامل تدفعهم. وغادي تقدر انك تدفعهم. قال لك ابخي فيريفيكاسيون قال لك ابخي كيعطيلك باش فيريفيكاسيون الحق باش كومبوس كتمشي فرونس كيعطيلك ان باش الحق رونديفو باش في كتمشي التالس تاخذ ان رونديفو في التالس نيت في السيت ديال التالس afin d'y déposer son dossier afin d'y déposer son consulaire. dossier C'est l'étudiant qui se charge de planifier son rendez-vous. يعني كتقدر تاخذ الرونديفو ديالك. انا بالنسبه لكيفاش كونتاكتي لا بريزيدون دي اون لين بور لا rentrée بور لا اذا دابا كنهضروا على ديال سبتمبر 2020 سبتمبر 2020 لا بروسيدور كانديداتور اون لين première année de licence universitaire paiement de soumise de dossier candidature هادشي كله فات عليه دابا هادشي كله فات عليه دابا الحال جداد تسناو لي لان كل عام كيجددوا كل عام كيجددوا كل عام كتجدد الكالندري كل عام كتجدد كاين تسجيل اللي كان في واحد ولكن غالبا نقول لكم اون جينيرال ما بين لو 1 نوفمبر لو 1 جونفي كيكون فيه تسجيل بالنسبه للناس كيكون فيه تسجيل بالنسبه للناس اللي عندهم باك ويدخلوا بالنسبه للناس اللي عندهم ال 2 بالنسبه للناس اللي عندهم ال 2 الفوق اللي غادي تسجلوا في ال 2 نقول ال 2 راه زعما باك بلس 2 اللي عنده باك بلس 1 زعما باك بلس 2 اللي عنده باك بلس 1 وغيتسجل باك بلس 2 يعني قرا عام خويا يعني قرا عام هنا في المغرب ونجح عنده جوستيفيكاسيون بلي راه ناجح وبغى يخرج بلي راه ناجح وبغى هذا عنده الحق يتسجل من لو 1 هذا عنده الحق يتسجل حتى ل 10 فيفري ديال العام حتى ل 10 فيفري ولكن الاخر عنده اللي باغي اللي عنده الباك بوحدو وبغى اللي عنده الباك بوحدو وبغى يتسجل تما في العام الاول من بعد الباك كي قلنا التسجيل ديالو غير من لو 1 نوفمبر حتى لو 1 جونفي الاول ديال يناير ديال كل عام دابا لينا نظرنا هاد الشيء ديال كورونا وهذا ممكن تبدل الدالي تبدلت انا الكالندري تبدلت انا الكالندري المهم بالنسبه لل 2 الفوق قلنا اللي بغى يبوستي ولا شي حاجه هنايا كيمشي هنايا من لو 1 نوفمبر من لو 1 نوفمبر 10 فبراير 10 شهر فبراير اللي هو شهر pour la procédure pour demander visa il n'y a pas de date limite اللي ما كاينش كاع واحد لا دات اللي كتمشي دوموندي فيها الفيزا اللي كتمشي دوموندي فيها عندها علاقه غير فوقاش عندها علاقه غير فوقاش تاكسبتي تيسيدي البروسيدور ديالك وسير دفاع في الكونسولير ديالك وسير دفاع باش تاخذ الفيزا ديالك il n'y a pas de date limite il n'y a pas de soumission car et de soumission car de vos dates d'arrivée en France de vos dates d'arrivée en France nous vous conseillons de faire la procédure préconsulaire au moins un mois
au moins un mois et demi avant la date de départ يعني شهر أقل من أحسن كل ما درتيها كي تقبلتي ودرتيها كل ما درتيها كي تقبلتي ودرتيها au-delà Campus France ne garantit pas de pouvoir traiter votre dossier dans les délais. À rajouter les délais pour le traitement du dossier par le consulat de France. Donc, attention de bien vérifier que votre passeport est en cours de validité et que vos documents sont prêts pour le consulat en France. يعني هنا كيقول لك ملي تكون كيقول لك توجد الوراق ديالك ضروري توجد الوراق ديالك ضروري وثاني حاجه هي الباسبور مع وثاني حاجه هي الباسبور مثلا نتايا دابا في شهر 6 نتايا دابا في شهر 6 يسالي في شهر 8 يعطيك فيزا ديال العام غادي يعطيك فيزا ديال العام اذا الباسبور خص يكون فيه فرنسا كتعطي فيزا ديال العام كتكتب عام كتطبع لك عام كله عاد عام كتطبع لك عام كله عاد كتمشي تما وكتبان يعني ماشي غتعطيك شهرين ومن بعد تمشي يعني ماشي غتعطيك شهرين ومن بعد تعطيها الباسبور او ما يكون صالح الباسبور من هذه فيزا صالح ديت ماشي فيزا السياحه غنقول لك خصها تكون فيزا السياحه غنقول لك خصها تكون غير 6 شهور ولا 3 شهور تاع فيزا ديال العام اذا راه تمشي عام خصها فيزا ديال العام اذا راه تمشي عام لمده ديال العام يكون الباسبور صالح لمده عام. Les certifications en français obligatoires. Il est indispensable de maîtriser la langue française tant à l'écrit qu'à l'oral pour suivre des études en France. sauf cas de dispense et d'exception. Un certificat obligatoire pour la procédure لا تكتب قال لك ما عدا الا قال لك ما عدا الا واحد التسلينا دالف الدار واحد التسلينا دالف الدار وجبتي لينا بدار عندك شويه ماشي بزاف انا ما باغيش فيكتور يقول شي واحد كيضرب انا ما باغيش فيكتور يقول شي واحد كيضرب غير شي واحد كيضرب غير شي واحد سواء تيست دو لونغ سواء تيست دو لونغ تقسم لجوج كاين داب وكاين تقسم لجوج كاين داب وكاين تيب انا دوز داب اكسبتي انا دوز داب اكسبتي كاع لي فورماسيون اللي باغي تدفع عليهم كاع لي فورماسيون اللي باغي تدفع عليهم تيست عليهم داب لينا في جوج ديال لي تي اف داب لينا في جوج ديال لي تي واش تمشيو تخلصوا التيست اف دوزو ولا تمشيو تخلصوا التيست اف دوزو في هذاك التيست اف حقا راه كيتخلص هذاك التيست اف حقا راه كيتخلص بالنسبه ل 700 درهم وبالنسبه للدلف ب 900 الا بغيتي تخلص تيست اف الا بغيتي تخلص تيست بغيتي تخلص انا بغيتي تختار بغيتي تخلص يقول لك شنو واش تختار الداب ولا بغيتي تخلص يقول لك شنو واش بغيتي الداب ولا بغيتي هذاك الداب كدوزو بورقه وستيلو هذاك الداب كدوزو بورقه وستيلو كتاب وكتجلس كتدخل كدوزو كتاب وكتجلس كتدخل كدوزو بساعتين اما التيبي كدوزو فاش كدوزو اما التيبي كدوزو فاش بالك راه ماشي حنايا كنختاروا على حساب ديالك راه ماشي حنايا كنختاروا على حساب ديالنا كنختار مثلا انا بغيت ندفع اللي ماشي فورماسيون باش ندفع المهم بغيت نرتاح كيف شكل المهم بغيت نرتاح جينا الداب كندوز الداب بالنسبه لجميع لي فون جميع لي فون يعني غادي تاخذوا غادي تهنا يعني غادي تاخذوا غادي تهنا هذاك التيست اف تي بي هذاك التيست اف لي فورماسيون سوف pour toutes les formations les candidatures en première année de licence nationale d'architecture nationale d'architecture كيقول لك باللي ما كيصلحش الناس اللي عندهم الباك وبغاو يمشيو تما العام اللي عندهم الباك وبغاو يمشيو تما العام اللي يدوزوا الداب اذا من الاحسن يدوزوا الداب الناس اللي بغاو يقراو الليسونس الناس اللي بغاو يقراو الليسونس تما عندهم ولكن ما يكونوش غيدخلوا ليكول ناسيونال داركتيكتور وبين اللي غيدخل ليكول ناسيونال داركتيكتور وبين اللي غيدخل ليكول ناسيونال داركتيكتور يعني بخلاصه القول تيست اف بخلاصه القول كيدوزوا تيست اي فورماسيون كدوز اي فورماسيون كدوز اي واحد عنده الباك دابا هادشي عنده علاقه بصحاب الباك دابا هادشي عنده علاقه بصحاب الباك ما عندكش كنتي سيدي بن مول الباك ما عندكش حق تعزل الا كان عندك الباك بلس هو باغي الا كان عندك باك بلس هو باغي اما العام الثاني والثالث والرابع والخامس اما العام الثاني والثالث والرابع والخامس هذيك الساعه اما ديك اما بغيتي الداب ولكن اما كندوزو في الاورديناتور والاخر كندوزو الاورديناتور والاخر كندوزوه بورقه بالنسبه للدلف راه كيكون مقبول بالنسبه للدلف راه كيكون سوا صحاب الباك سوا ماشي صحاب الباك اللي بغيت ماشي صحاب الباك اللي بغيت صحابك من الدلف الفرق بيناتهم هو ان الدلف كيبقى ديما صالح ان الدلف كيبقى صالح صالح التسعيف كيبقى صالح عامين بي 2 و الدار في سي 1 ولا سي 2 و الدار في سي 1 ولا سي 2 il faut toujours vérifier auprès du niveau de français qu'il existe le niveau de français l'université l'université اللي كتطلبوا ماشي تكون طالبه التست اف فيه ماشي تكون طالبه التست اف فرحه بي دافع عليها لا خاص ضروري الا كانت هي طالبه خاص ضروري الا كانت هي طالبه وانت عندك بي 2 ما كانش عندك بي 2 ما كانش عندك هذيك اليونيفرسيتي اللي فيهم تكملش وتدفع هذيك اليونيفرسيتي اللي فيهم يعني ما تمشيش
تمشيش تعلق فين يعني تفلق في ما الخط تمشيش تعلق لينا تفلق في ويفو الخط يشوفوك انت يرفدوك لينا عندك تسأل بي ان يشوفوك دافع انت هما طالبين عندك السائل تسأل دابا بي ان كاين اللي دافع كيكون عليهم عنده هما بي ان طالبين السائل طالب دابا ودافع كاين اللي كيكون الميديسين عنده بي ان ميديسين طالب ودافع ودافع سي دو الميديسين فرونس راك تطلب ميديسين فيكتوري كتطلب يقرا سي ميمكنش دو انت فرونس راك تطلب تجيب فيكتوري يقرا ميمكنش جبت انت بي ان تجيب وتدخل ليها يعني هذيك بي ان اللغه وتدخل هما يعني هذيك اللغه اللي عنده هما معاها هنا وكان كيقراها اللي ملي عنده كان معاها صغير هنا وكان كيقراها ولف ملي كان صغير ومشى معاها ولف مزيان ومشى معاها مزيان راه مزيان تنفعو هذاك راه اللي مزيان ما راه قراش تنفعو بحال انا ما قريتش اللي بزاف ما ما جبت قراش غير بحال انا نيفو ما بي قريتش ان في بزاف ما التسعيف جبت غير وماشي نيفو بي لوغتي ان من في الحقيقه التسعيف اللي بغيت وماشي المهم لوغتي اللي من دوزتي الحق التسعيف اللي وجبتي في المهم اللي البيت دوزتي فات لي التسعيف لونيفرسيتي اللي وجبتي في كيقبلوا البيت فات لي بي لونيفرسيتي ان اللي كونيكتي كيقبلوا مع لون كومبوس بي ان فرونس كونيكتي مع لون كومبوس فرونس سي بوركوا كي سي هنا بوركوا كي هنا اسمحوا لي سي بوركوا كي اي اسمحوا بور لي سي كيل بوركوا كي فورماسيون اي بور كيل سي فورماسيون بور قالك سي بور كي سي بور قالك اي سي بور بور اسمحوا كي لي بدل انا اي عاودت بور فيها سي اسمحوا لي بور بدل كي انا اي عاودت بور فيها كيل سي بور فورماسيون اي سي بور بور كيل كي فورماسيون toutes les c'est pour candidatures qui pour les toutes les formations en France candidatures ne pour les passent formations pas en France ne passent systématiquement pas par la plateforme systématiquement Études France par de la Campus plateforme France. Études France de Campus France. قال لك كاع les قال candidatures لك les كاع les formations candidatures ne les passent pas formations systématiquement ne ما passent كيدوش pas automatiquement systématiquement واحد le دوش système par la automatiquement plateforme واحد Études le en France. système par la plateforme Cela Études en dépend de France. votre Cela nationalité dépend de votre nationalité داكشي اللي كاين عنده نتاش من علاقة دولة de votre formation من دولة initiale de votre formation على حسب من initiale دولة يعني du على type de حسب من formation دولة choisie du et de type de votre formation lieu de choisie et résidence de votre اللي عندها lieu de علاقة بالبلاصة فين résidence كتسكن اللي عندها علاقة الناسيوناليتي بالبلاصة ديالك الناسيوناليتي لأن ديالك كنتخالفوا ما لان الكومبوس فرونس كنتخالفوا ما يخدمش في ما المغرب بحال اللي غادي الكومبوس فرونس يخدم ما يخدمش في في المغرب بحال اللي بلجيكا غادي ولا يخدم سي نورمال هنا في في بلجيكا بلجيكا ولا ولا سي نورمال هنا في عندهم بلجيكا الجنسية أوروبية يمكن عندهم لهم يمشيو الجنسية بشكل أوروبية يمكن لهم يمشيو سهل بشكل فرنسا يعني ما كيكونش نفس الفرنسا يعني ما كيكونش نفس البروسيدور لا بروسيدور sur la plateforme Études en France s'adresse aux étudiants non ressortissants de l'Union européenne résidant au Maroc هاد الكومبوس فرونس هاد الكومبوس فرونس هاد ليتيدون ما كاينينش في اوروبا ريزيدون او ما ماروك كاينيش في اوروبا ريزيدون ريزيدون او ماروك et ceux d'enseignement le bac marocain y international compris le bac international et ceux d'enseignement étranger. pour les bacs français Pour les bacs européens français et pour les et autres européennes et de pour les nationalité autres de nationalité et si اللي عندهم bac français اللي européen عندهم bac et pour les français autres cas de européen nationalité et pour les autres cas de nationalité الناس اللي عندهم nationalité تاعهم كلهم عندهم توجور بوان ماروك بوان كو اللي ساكنين في المغرب ولكن عندهم شي ولكن عندهم شي جنسية جزائرية كتدخل للسيت ديال www.maroc.campus هذا السيت ديالو C'est pour quelle formation pour la procédure de quelle candidature la procédure de candidature en ligne de Campus en France ligne de sur la Campus plateforme France Études en France sur la concerne plateforme les Études en France candidatures concerne auprès les les candidatures auprès le sur une plateforme sur une plateforme École nationale d'architecture École nationale d'architecture études en fait je me suis intéressée connectez-vous écrivez un dossier en ligne connectez-vous écrivez un dossier en ligne يعني هنا غير كيفاش كنكريو واحد لو دوسي هنا اون كيفاش لين كنكريو في واحد السيت الدوسي ديال اون لين كومبوس فرونس في هاد السيت Si vous ديال avez كومبوس déjà un فرونس compte, Si il vous est avez déjà un compte, inutile il est donc créer inutile un nouveau. donc créer Vous un pouvez nouveau utiliser vous pouvez l'ancien compte. utiliser Il vous l'ancien suffit compte. de vous Il vous connecter suffit de avec votre vous adresse connecter électronique. avec votre adresse Si vous avez électronique. perdu votre Si vous avez mot de perdu passe, votre mot de passe, connectez-vous en sélectionnant mot de en passe sélectionnant mot de si passe vous oublié. avez perdu Si votre vous avez login, perdu votre login, login, voir notre un site. login, voir notre Si site. vous n'avez pas Si de compte, vous n'avez créez pas un compte de avec compte, une adresse créez un compte électronique avec une Donc, adresse هنا كيقول لك إلا ديجا électronique عندك ان كونت Donc هنا كيقول لك إلا ديجا عندك ان كونت قال لك هنا بوغ اون قال لك هنا pour une une meilleure meilleure navigabilité utiliser Mozilla utiliser Mozilla Firefox يعني من الأحسن تستخدم موزيلا يعني من الأحسن تستخدم موزيلا كي جينيرالمون performant. بلو يعني هنا من الأحسن قالك تستعمل موزيلا يعني هنا من الأحسن باش قالك تكون تستعمل تخدم موزيلا باش باش تدخل الكونت الناس اللي باش عندهم ديجا تدخل الكونت صافي الناس اللي عندهم ديجا الكونت صافي إما الناس اللي غادي يدخلوا يكريو بيه الكونت إما الناس اللي غادي كريو يكريو الكونت الكونت راه كنعرفوا كنا نكريو الكونت كما كتشوفوا معايا كما كتشوفوا معايا نكبر لكم je crée mon compte les champs marqués risques اللي فيهم هذاك اللي فيهم هذاك رونسيجيما المهم قال لك خصهم يداروا
espace complice. Tout d'abord je sélectionne mon espace complice. Je sélectionne mon espace complice. في الرباط فاس في الرباط مراكش في كازا اللي كاينه بعادي اللي مراكش في كازا اللي كاينه بعادي اللي كومبليس. Le servira d'identifiant pour accès à mon compte. Et si je l'accepte pour recevoir de la part de mon espace de la part de mon espace يصيفطوا لي ميساجات يعني يصيفطوا لي ميساجات هذاك اللي ايتيدون فرونس كتدخل في لا بروسيدور كتدخل ولكن هذا الكومبليس غير باش كتبقى تاخذ المعلومات كدير ادريس الكتروني كونفيرماسيون كدير ادريس الكتروني كونفيرماسيون د الادريس كتعاود الكنيه اوتر نو فاميل اوتر نو هاد اوتر نو قليل اللي كيكون عنده هاد اوتر نو قليل اللي كيكون عنده الناس برينو كدير السميه ديالك برينو كدير السميه ديالك فام ولا ام سكس يعني كدير فام ولا ام دات يعني مرا ولا راجل دات يعني مرا ولا راجل دات كدير التاريخ ديالك كدير التاريخ ديالك يدخل لك سلاش ما كتبين لك هنا فوق وانا فوق ما كتبين لك هنا فوق وانا حد مثلا كتجي موجود في 1 11 حد مثلا كدير 0 سلاش كدير 0 سلاش 11 تكتب لهم واحد راه قالك جي تكتب لهم واحد راه قالك جي يكونوا جوج ديال لي شيفر يكونوا جوج ديال لي شيفر جوج لي شيفر هذا مزيود في 3 شهر 5 مزيود في 3 شهر 5 دير 3 1900 ولا 2004 ولا 1900 ولا 2004 ولا 2000 بيي دو نيسونس يعني بيي دو نيسونس فين تزاديتي البلاد تزاديتي اليود نيسونس المدينه تزاديتي اليود نيسونس بيي ناسيوناليتي يعني بيي ناسيوناليتي فيها الناسيونال حيت كاين اللي مزيود مثلا فيها الناسيونال حيت كاين اللي مزيود مثلا الجزائر وعندنا ناسيوناليتي مغربيه الجزائر وعندنا ناسيوناليتي مغربيه المغرب المغربيه عندك المهم كل واحد وشنو عنده كل واحد يعمر فيناليزي مون كونت يعني باش فيناليزي مون كونت يعني باش عليا جو رامبلي avec soin les informations اللي كنض البال مزيان les informations اللي كنض البال مزيان اللي كاينين تحت تال كال بياز يعني هادو عندهم علاقه يعني هادو عندهم علاقه شنو هي بياز ايدونتيتي هي لا كدير لو تيب ديالها اما كدير لو تيب ديالها اما كتكتب لهم سي اولا باسبور اللي بغيتي كتدخل اولا باسبور اللي بغيتي كتدخل جوجهم كيتسموا بياز واحد لي بياز عندهم علاقه بمعلومات واحد لي بياز عندهم علاقه بمعلومات العالم كله كدير تختار بغيتي باسبور كتدخل تختار بغيتي باسبور كدير لا كارت ناسيونال ديالك بغيتي دير لا كارت ناسيونال تيب تسميها بلا كارت ناسيونال تيب تختار غادي دير دات دو ليميت فوقاش غادي تسالي ولا دات ليميت فوقاش غادي تسالي ولا دات تسالي في 4 شهر 5 غادي 4 شهر 5 غادي 0 مثلا 2002 سلاش 0 ماذا اولا 01 ماذا اولا 01 سلاش 2011 سلاش 2003 مثلا ميمكنش فهمتي مثلا ميمكنش غادي يكون كتسالي مثلا في 2004 غادي يكون كتسالي مثلا في 2024 نيميرو دو لا بياز ايدونتيتي نيميرو دو لا بياز ايدونتيتي النمره ديالها دي ليفراسيون دو لا بياز ايدونتيتي ماروك هنا تيب بياس هذا بلا درتي بلاصه تيب بياس هذا بلا درتي بلاصه فوقاش غيتباسبور شنو غدير فوقاش غيتحاجه دير ديك لافور غتجي نفس نيميرو دو بياس ديال نمره الباسبور نيميرو دو بياس ديال نمره الباسبور صافي وهذوك ضروري تكروشيهم صافي وهذوك ضروري تكروشيهم المهم كنديروا اكسبتي فيهم كاملين من بعد كنديروا اكسبتي فيهم كاملين من بعد كدير صافي وكتوصلك كونفيرماسيون دو كرياسيون اللي صافي كرياو ليك فوت دو تريتمون يعني كيبقاو يتريتيو دو تريتمون يعني كيبقاو تريتمون حنا كنتريتيو هذاك الدوموند ديالك اللي بغيتي تكتبي الكترونيك ايتي ان كوريي الكترونيك دخل لادريس دخل لادريس دخل ديك لادريس اللي عطيتيهم ديال لادريس الكترونيك هذه لادريس الكترونيك اللي عطيتيهم هنا لادريس الكترونيك اللي عطيتيهم هنا اما كتبان لك يدخل ليها تدخل ليها اما كتبان لك يدخل فيها واحد غادي يكون لك فيها واحد الميساج كليكي غتلقى واحد اللين بالزرق غتكليكي عليه بوغ اكتيفي فوتر كونت غتكليكي عليه بوغ اكتيفي فوتر كونت باش تاكتيفي الكونت ديالك سي فو نو ريسيفوي با دو كونتاكت ميرسي دو كونتاكتي فوتر كوبيس فرونسي ميرسي دو كونتاكتي الا دخلتي وما لقيتيش داك الميساج الا دخلتي وما لقيتيش داك الميساج ودازت 24 ساعه نهار وموصلش داك الميساج كاع ديك الساعه كتمشي فرونسي تعيط لهم كتقول سيدي انا سيدي راني كريت معاك كونت انا سيدي راني كريت معاك ميساج وقلت لي عندك انت ميساج ما تبركش عليك وعندك انت ما تبركش عليك خيي مون كونت غادي يوصل لك هنا قليل منعدم ديك القضيه منعدم ديك القضيه ما يوصلك ابخي
هنا بالنسبه لابري كرياسيون هنا بالنسبه لابري كرياسيون كوني ادريسي سور لادريس expéditeur دونك expéditeur دونك يوصلك علاش كتبوا هنا expéditeur كتبوا هنا واحد ليبا بزرق كتبرك على هنا واحد ليبا بزرق كتبرك على انت كيقول لك بلي لوبجي هنا هو ايتي دون فرانس لوبجي هنا هو كونفيرماسيون دو كرياسيون هنا كونفيرماسيون دو كرياسيون دو كونت من بعد المهم كيما قلت لكم كتدخلوا كتكليكيو عليها الكونت ديالكم هو سكوري كونتيان ليان سكوري كونتيان ليان سور لو كتكليكيو عليها ما قال لك يوصلك بحال هذا الميساج هذا ما قال لك يوصلك بحال هذا الميساج هذا كيكتبوا لك بونجور فوتر دوموند دو كرياسيون فوتر دوموند دو كرياسيون تريت ايتيدون فرونسا ايدي تريت اولا لا هذاك الدوموند اللي صيفطتي هنا هذاك الدوموند اللي صيفطتي هنا الطلب ديال الادرس حنا قبلنا لكم الادرس حنا قبلنا لكم maintenant cliquez sur le lien suivant دابا غادي تبرك على هذا اللين يعطينا دابا غادي تبرك على هذا اللين يعطيناك هذاك الزر الزرقاء تبركنا عليه هذاك الكتابه الزرقاء تبركنا عليه si le lien ne s'affiche pas correctement copiez le texte dans la barre de votre navigateur إلا ما كانش باين لك مزيان إلا ما كانش باين لك مزيان كدير له إلا ما كانش تمشي بحال هذيك تكتب جوجل كتمشي ديك لا بار ديال النافيغاتور ديك لا بار ديال النافيغاتور attention ce lien attention ce lien exprime بين ساعه ما اكتيفيتيش الكود ديالك على ما اكتيفيتيش الكونت ديالك باش يطلع لك هاد لا دوموند ديالك راه يطلع لك هاد لا دوموند ديالك انا ما عمرك ما طلبوا مره اخرى ce message a été envoyé automatiquement de ne pas vous remercions cordialement كيقول لك اسيدي بلي هذا راه اسيدي سيستم ماشي شي واحد اللي كيهضر معاك سيستم ماشي شي واحد اللي كيصيفط بوحدو غير سيستم كيصيفط بوحدو هو داك الميساج بلا ما تعرف تجاوبنا ولا تسولنا هنا تعرف تجاوبنا ولا تسولنا هنا حنا ماشي نجاوبوك حنا ما كاينش pensez à regarder يعني كتمشي تقلب si vous ne recevez pas de message inutile pas de message inutile de nos contacter changer de navigateur إلا ما وصلكش الميساج حاول تبدل النافيغاتور حاول تبدل النافيغاتور sinon créez un nouveau compte avec une autre adresse électronique pour deux pièces d'identité séparées les chiffres des lettres اولا الا درتي النافيغاتور مثلا كروم ولا كتيف كروم مثلا كروم ولا كتيف كروم وما خدمش ليك ما طلعش لك هذا الميساج هذا سير عندك كلمه جديد وبدل لادريس كونت جديد الكترونيك ديالك بدل داك الايميل الكترونيك ديالك بدل بالنسبه لاكارت ديالك بالنسبه لاكارت ديالك النمره ديالها هذوك اللي شي حروف كاينين ديال الحروف بيناتهم اسباس دير بيناتهم اسباس حيت الا درتي اسباس بيناتهم يقول بلي راه ديجا بيناتهم يقول لك بلي راه ديجا طلبتي 140 ساعه قال لكم لا 140 ساعه قال لكم لا ودير اسباس باش يعاود تكون عندك دوموند جديد دابا سيدي حنا دخلنا دابا كرياسيون في ايتيدون دابا غندخلو ايتيدون فرونس غندخلو ايتيدون فرونس غنشرح لكم دابا باغ ايطاب ايتيدون كما وعدتكم قبيله قلت لكم غادي نشرح لكم باغ ايطاب ايتيدون هاد لا بلاتفورم ايتيدون فرونس قلنا هي اللي عندها علاقه باهيه هي لانها كتدخلنا وكتشرح لينا قلنا كيفاش نعمروا فيها داكشي عنده علاقه ديالنا عنده علاقه اللي كيخول لنا اننا نعمروا داكشي بانهم هما يصيفطوا داكشي pour confirmer la création de votre mail vous devez saisir votre mail هنا باينه pour confirmer la création vous devez saisir votre email ايميل اش كدير لادريس ديالك هذا شنو هذا عنده علاقه باش هذا شنو هذا عنده علاقه باش راه ما كاين لاش تكريه هنا كونط في الكومبوس فرونس وتهبط عاوتاني تكري عشان واحد اخر في ايتيد فرونس راه هذا نفس المره اللي مع بعضياتهم سيدي كدير لادريس انت كونفيرمي الكونط الفرونس انت كونفيرمي الكونط ديالك وراه كتكون عاقل على المود باس اللي درتي لادريس الكترونيك
كدير هنايا لادريس الكترونيه كدير هنايا كدير المود باس كتكونفيرمي المود كدير المود باس كتكونفيرمي المود سمحوا لي هنايا راه عندكم نتوما ربي سمحوا لي هنايا راه عندكم هنا قلنا هذاك الايميل عندكم هنا قلنا هذاك الايميل باقي ما درتوش المود باس حيت باقي ما درتوش ايشي دون فرونس عاد كديروا المود باس كديروا ايشي دون فرونس عاد كديروا المود باس كتبكوا على هذاك اللين هو اوتوماتيك كتبكوا على هذاك اللين هو اوتوماتيك في هذه لاباج هذه باش نسهل عليكم كيلحقكم في هذه لاباج هذه باش نسهل عليكم لكم كليكيو عليه هنا هذا قلت لكم كليكيو عليه هنا هذا ان فوا غادي يجي هذا ان فوا غادي يجي كتجي انت كتعاود تبرك هنا كدير لا كتجي انت كتعاود دير هنا كدير لادريس ايميل كدير المود باس اللي بغيتي من بعد كتعاود دير المود باس المود باس سيدي عنده شروط المود باس سيدي عنده شروط اللي غتختار باش ديروا افوار اونتر 8 حتى ل 15 افوار اونتر 8 حتى ل 15 كاركتير يكون فيه ما كنهضرش على الكاركتير ما كنهضرش على الارقام هما لي شيف كنهضر على الارقام الحروف لي شيف كنهضر على الحروف قال لك ريسبكتي او مينيموم 3 دي ريغل سويفونت 3 دي ريغل سويفونت هاد 4 هاد 4 ديال اللي خصهم يكونوا الشروط اللي غنقول لك اللي خصهم يكونوا في الاحترام منهم 3 انت على الاقل احترام على الاقل تكون عندك حرف واحد على الاقل تكون عندك حرف واحد وعلى الاقل حرف واحد بالماجيسكول وعلى الاقل حرف واحد وعلى الاقل شيفر واحد وعلى الاقل شيفر واحد على الاقل كاركتير سبيسيال على الاقل كاركتير الفابيتيك او كاركتير الفابيتيك شنو هما كاركتير الفابيتيك هو واحد سيمبول هو واحد في الكلابي سيمبول اذا شنو قلنا في الكلابي تقدروا نتوما مثلا اذا شنو قلنا باس ديالكم تقدروا نتوما مثلا في المود باس ديالكم و15 قلنا 8 اما رقم اما حرف اما سيمبول اما رقم ديروا حرف اما سيمبول مينيسكول ديروا حرف ماجيسكول وكملوا شي ماجيسكول لي شيفر وكملوا شي اولا الاول بالماجيسكول اولا الاول بالماجيسكول وكملوا عاوتاني مينيسكول 6 ولا 7 ولا هذا بقى من 15 ولا 7 ولا هذا بقى من 15 فوق ما تعملوا الاروباس ولا يمكن لكم تستعملوا الاروباس تستعملوا ابوستروف المهم هذوك كاملين المهم هذوك كاملين هما تستعمل امو بزاف ولكن ضروري يكونوا ثلاثه مخلطين مع بعضياتهم ضروري يكونوا ثلاثه مخلطين مع بعضياتهم راه كتبوا على الاقل ثلاثه ديال القواعد يعني على الاقل ثلاثه ديال القواعد يعني على الاقل ثلاثه القواعد خصك هنا كونفيرماسيون ديال هنا كونفيرماسيون ديال الكونت اكتيف صافي ديك الساعه اللي كدير اكتيف صافي ديك الساعه اللي كدير كونفيرماسيون كرياسيون كونت صافي ديك الساعه هنا يمكن لك تلتحق هنا يمكن لك تلتحق وتيليشارجي لابليكاسيون على لابليكاسيون ايتود على لابليكاسيون ايتود اون فرونس لا بغيتي المهم صافي ملي كتبرك على المهم صافي ملي كتبرك على كطلع لك ديريكتومون كطلع لك ديريكتومون ايتود اون فرونس كطلع لك لاباغ فين غادي دير لي كطلع لك لاباغ هنا غادي دير ليدونتيفيون ديالك لي مايل اللي دخلتي لي مايل اللي دخلتي هو ليدونتيفي اي مايل اللي دخلتي هو ليدونتيفي باس اللي مصح حنا كنهضروا عليه هو اللي عنده علاقه هو اللي عنده علاقه انك فيه مينيسكول ماجيسكول مينيسكول ماجيسكول اولا شي سيمبول اولا سميتو اولا رقم كامل سميتو اولا رقم كامل اولا رقم ثلاثه ديال اولا رقم كنفضل المينيسكول ماجيسكول رقم كنفضل المينيسكول ماجيسكول رقم باش ما تنساوش عليه صافي ملي كتدخلوا كتخرجكم هادشي صافي ملي كتدخلوا كتخرجكم هادشي ها اللي كنت كنقول لكم نوضح لكم اكثر هادشي اللي كنت كنقول نوضح لكم اكثر هادشي اللي كنت كنديدا جو سوي اكسبتي ما ميساجري ما ميساجري مون كون جو سوي اكسبت جو سوي كونديدا اكسبت جو سوي كتساليو معاها عاد كدوزو كتساليو معاها عاد ما ميساجري راه هي واحد لابوط ما ميساجري راه هي واحد لابوط كيوصلوك فيها واحد العلامه بالليموني كتعرف العلامه بالليموني كتعرف بلي راسك ما كتعرف شنو كاين كتفهم فرونسي كتعرف شنو كاين فرونسي كتفهم شنو بغاو يقولوا لك كتفهم شنو بغاو يقولوا لك المهم جو سوي هما كيشوفوا فرونسي فاسي جو سوي هما كيشوفوا فرونسي فاسي جو سوي كونديدا اشنو فيها كونديدا لاحظوا معايا اشنو فيها لاحظوا معايا مون دوسي فيها ليسباس كومبليسمون فيريفي مون دوسي ليسباس كومبليسمون اكزامين هادشي ليتابليسمون اكزامين اول حاجه هي جو سيزي مون دوسي اول حاجه هي جو سيزي مون دوسي هما حلوها لنا جو سوي كونديدا فيها ثلاثه دابا قلنا جو سوي كونديدا الاولى كتبرك عليها شنو كيخرج الاولى كتبرك عليها ميزانفورماسيون بيرسون لي شو ميزانفورماسيون بيرسون لي شو خصك هنا تعمر اي حاجه تشوف ان تعمر اي حاجه تشوف ان كومبلي تدخل ما ستاتيو بيرسونيل تدخل ما ستاتيو بيرسونيل تدخل ليها ها هي عقلوا انا دابا نمشي معكم باغ ايطاب عقلوا انا دابا نمشي معكم باغ ايطاب في هذوك ثلاثه حنا دخلنا دابا الاولى بركنا عليها حنا دخلنا دابا الاولى بركنا عليها
اشنو خرج لينا بيرسونيل اكطويل، ما سيتوياسيون بيرسونيل اكطويل اي مي ديبلوم، مون باركور مي كومبيتونس لينغويستيك، مي كومبيتونس اش غادي ندير انا اول حاجه خصني نعمرها هي ما سيتوياسيون هي اللي فيها ان كومبلي خصني نعمرها، هي اللي فيها ان كومبلي خصني نعمرها حتى تولي كومبلي قبل ما انهم يجاوبوك هما قبل ما انهم يجاوبوك هما يقول لك خصك تكون كتعمر تبان لك كومبلي تما تكون كتعمر تبان لك كومبلي بلا ما دير جو سيمين راه يقول لك راه عندك شي حاجه جو سيمين راه يقول لك راه عندك شي حاجه ان كومبلي. اذا احنا هبطنا حليناها ما سيتوياسيون بيرسونيل كيخرجوا لك اسيدي كتدخل لهم الميل ديالك، كتدخل لهم الميل ديالك مون ايدونتيفيون اونتين كيتخيط ديالك اونتين كيتخيط، كيطلبوا منك تدخل التصويره، كيطلبوا منك تسكاني التصويره ديال وجهك، تسكاني التصويره ديال وجهك، موديفيه ما فوتو كتدخل موديفيه ما فوتو كتدخل التصويره شنو هما الحوايج اللي طالبين فيها خصكم تردوا الحوايج اللي طالبين فيها خصكم تردوا معايا جوجل. بغيتو ندير لكم فيديو كيفاش كنخدموا ديالهم مرحبا راه نديرها لكم، مرحبا راه نديرها لكم. اول حاجه سكاني اون فوتوغرافي، اول حاجه سكاني اون فوتوغرافي ديالك دونفيرون يعني خصهم يكونوا فيها لي ديمونسيون، يعني خصهم يكونوا فيها مليمتر دو لارج 32 ملم دو 32 ملم دو والكاليتي ديال 300 ودو كاليتي ديال 300 دي بي. خاص ضروري قلنا هاد لي ديمونسيون ديال الطول والعرض ديال الطول والعرض ديالها الطول ديالها والعرض ديالها مليمتر، الطول ديالها وتكون واضحه مليمتر، ماشي انت تشدها وتقادها وتولي تقلب انك تسكانيها مزيان لدرجه انك تسكانيها مزيان لدرجه هادو فاش تقاد لي ديمونسيون هادو، فاش تقاد لي مون دومونسيون هادو، فاش تقاد لي مون دومونسيون هادو والكاليتي راه 300 دي بي، والكاليتي راه 300 دي بي. الفيشي يقدر يكون عندك فيشي او لا بي جي ان او لا بي جي ان او دوابا ديباسي، يعني مخصوص يديباسي واحد لاطي ديال 50 ميجا، واحد لاطي ديال 50 ميجا اوكت. ثاني حاجه كتلقاها وسط هاد الماسيتياسيون كتقول لك فامي وتخنو الا كان عندك حنا ما عندناش اوت فامي راه هو الكنيه، تخيلوا هو الفامي راه هو الكنيه تاع نيسونس بيد نيسونس اللي كدير دات دو نيسونس اللي هو التاريخ الزياد، دات دو نيسونس اللي هو التاريخ الزياد، ليو دو نيسونس اللي هو المدينه اللي عندك فيها، اللي هو البلد اللي عندك الجنسيه ديالو، البلد اللي عندك الجنسيه ديالو، المغرب ولا البلاد اللي عندك الجنسيه ديالو، المغرب ولا البلاد اللي عندك الجنسيه ديالو، السكس هو انك فام، السكس هو انك فام، تيب دو بياز دونتيتي شنو تيب دو بياز دونتيتي شنو واش عندك باسبور ولا كارت ناسيونال، نيميرو عادي ديال دونتيتي بي دو ديفيرونس، وهنا دات ليميت بحال اللي قلت قبيله الناس حاجه اللي دخلناها في دابا هما اللي كندخلوهم. عاوتاني بالنسبه لي كورد وهنا راه فين ما غتعمروا هذا الشيء هذا، راه فين ما غتعمروا هذا الشيء هذا الجيستيفيكاسيون ديالو غيطلع لك كومبلي هنا يا ربي غادي تحيد لك هاد المون هنا يا ربي غادي تحيد لك هاد كلشي هنا باش تدخل لا دراسه كلشي هنا باش تدخل التليفون بوسطا بروفانس فين ساكن المدينه وبروفانس فين ساكن المدينه لك هنا كومبورطابل غطلع لك هنا بلي انت راك صافي وتعرف راسك بلي انت راك فهمتي عمرتي هنا كتقول بلي راني عمرت هذيك هنا كتقول بلي راني البلاصه هذيك اللي عندي البلاصه اللي عندي راه شويه كيضبوا بهذا حولي راه شويه كيضبوا هاد لابارتي هذه هنا عندها هاد لابارتي هذه هنا عندها علاقه بالناس اللي عندهم لابوكس راه يعمر هاد لي زيتاب ديالو كاملين يعمر لي زيتاب ديالو كاملين يختار شنو هو النوع البلاد ولا هذا واللي ما عندوش راه يقول اللي ما عندوش راه يقول غادي يقول بلي راه ما عنديش لابوكس، راه غادي يقول بلي راه ما عنديش لابوكس، راه كاينه مزيان غتلقاو بلي غتلقاو بلي ما عنديش بوس كتكليكي عليها صافي كيمشي هادشي كله ما كيبقاش.